مرحبا حبايب الحلوين. هذا الوقت 9:30، طبعا فطرنا الحمد لله والشكر. نشوفكم هسه الاجواء، ها هي الاجواء بالليل. حفوت للروز، عندي مشكلة بالحمام مسدود، فهسه لازم اشتري. أنا بالتركي مكان ما اقول. هلا بالخميس، نحب الاصباغ، مسوين هسه Angebot. وما تنسون ohne Silikon، ohne Ammoniak، شغلتين، مواد يعني كيميائية وسيليكون. هنا معارض طبعا، يقولون على تايد زين، هذا اريض، هذا احسن شيء، ايضا ينطي ريحة. أنا جاية على هذا إذا المغسلة أو الشغلات. okay، مسدودة. هاي المعقمات أيضا مهمة. بي هذا كلش حلو للمغاسل، للحمام وبس.